السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير هانيين. المهم اليوم جبت لكم الرد الناري ديال الياس على سهيل وطوطو. فاقوا ما لقاوش. المهم تفرجوا معنا. هذا تهديد دخلنا. واش فهمتش كيفاش اصاحبي؟ المهم تفرجوا معنا. شي شغلات كثر. واش طوطو غيتشغل؟ طوطو علاش غيتشغل؟ طوطو غيتشغل عليا. هنا راه كيدوي على طوطو حيت الياس قال طوطو دير لي dédicace شي صاحبو، وطوطو ما جاوبوش، تكبر عليه تكبر خايب، وهنا كيتفرقع على طوطو. انا وربما عنده شي مشكل معانا. مني جيت انا فرتت الهضره، ماشي فرتتها مع بنادم، فرتتها مع راسي في مخي. درت عاوتاني اجتماع، قلت بان طوطو ما بغاش يدير dédicace حيت شفشه صاحب موكا، وطوطو مخاصم مع موكا. دراري حتى نسيت الدرس راني منفوخ عليا، مضحكوش عليا كنهضر بزز. هانتو شوفوا اللي بان لي هاد الفيديو يدعي معنا بالشفا. يا خويا طوطو دخلني وسط الخرا، دخلني وسط الخرا. انا ما حتى شحال من مرة كتكون مخاصم مع شي واحد تيكون معايا ولا هادي ولا شي واحد، راه حنا عارفين وهادي، وجيتي حتى ودخلناك شهر وانت كترفس. تجي دابا تبغي تضربني هنا بموكا بشفشه. انا قلت لك dédicace، عطيني dédicace، بس منك تعطيني dédicace، بس منك باغي dédicace ناخذ dédicace. لاش من ناخذ dédicace؟ خيري سابق عليك، ناخذ dédicace لحم كتافي من دابا الياس كيقول طوطو بان خيرو سابق عليه، ان طوطو كبر بسبب الياس. شنو كيبان لكم الخوت؟ واخا انايا الياس تعاون مع طوطو وهو سببه في كيك. لحم كتافك من خيري ناخذ dédicace. تبدا تقول لي مشغول ولا ما مشغول، كاين شي شغل اكثر من ديالي؟ صراحة بغينا طوطو يخرج يجاوب ويقول لنا شنو كاين. دابا من الهضرة ديالها راه صافي يمشي هو. سمحوا لي على الدخانه كان انا كميمه. خويا شفشه، انا غنجيب لك تقرب الاذان، كنتسابق باش ندير هاد الفيديو. dédicace من عند ليل بيبي. انا نجيب لك dédicace من عند ليل بيبي ولا تاخذ dédicace من عند حكيمي دابا. نويطه واعرة، قال لي نجيب لك dédicace مع ليل بيبي. الياس والله حتى اسطورة، والصراحة متواضع. انا بنفسي تلاقيت معاه في 2022، صراحة عيطنا ليه هبط لينا، خرج عندنا من دارهم، تصورنا معاه وعندي تصاور انا وكليكي كانت معنا دراري ودريات. تواضع، ودار لينا dédicace، كل واحد دار لي dédicace بوحدو. صراحة هذا اعتراف من عندي. بغات ندمنا اخويا شفشه. مالك اخويا جاي عندي تقول لي dédicace من عند طوطو؟ شوف فين ولينا، شوف فين ولينا شفشه دابا صاحبي. ما عندهمش مثلا ما عندهمش الوقت مثلا يشوفوا ستريمات طوال ولا يشوفوا كل شيء اش طاري في الانترنت. 19 دقيقة سهيل، ما طويلاش. تقول لي شنو هو الفرق ما بين 19 دقيقة اللي داير انت وكيلوح لك ثلاثة الفيديوهات في النهار، الا جمعتيهم يعطيوك شي 90 دقيقة، راه هي هذيك، راك غادي stream. بس زعما ما عندهمش الوقت ولا هما يشوفوك ولا 19 دقيقة. راه حنا كنجيو نلخصوا لهم story، donc حنا كنريبورتيو news. اخويا الياس ما خصكش تكا، OK؟ ما نكعاش بسالي لك، حتى نكع لك انت. انا كنخدم مع 7 الصباح، جيت على الجوج رد انا دوما كنكعاش والبشاشه، وحسيت وجهي عاوتاني اليوم فيما يكبر نحسنو. صافي مشى ديك الوقت اللحية، دابا كاينه الملوطي والشعر يكبر عاوتاني، وما الملوطي عرفتي ناري ناري. اخويا الياس هذه حسانه صرماويه من الاخر. كاينه الملوطي دابا. كنتمنى ما تكعاش. لا والله ما نكع، مع هددت وخايف، قلت لك سؤال النهار الاول. لكن صراحة بغينا ال combat الياس، بغينا ال combat. سهيل ماكسبت ال combat، انت اللي باقي كتهرب. ديك النهار ولا نعاود نقول ليه الانذار الثاني، قلت ليه الثالث، قلت ليه راه ما غاديش نزق لك. دابا تيقول لي مسكين ما تكعش، والله ما كعاش. واخا تكعاش راه كنريبورتيو news. نعم، شنو هو؟ donc الياس شبكة مع طوطو، فهمتي؟ ما نساوش شحال هادي. حنا تعرفوا دابا فاش كان صراحة الياس في le cas ديال طوطو، فهمتي؟ كان ستريمات، دخلوا معاه في ستريمات، شحال شي match pause flow اللعيبات. كنديروا واحد compétition في رمضان ما بين الياس وطوطو، je pense في كان طوطو ضرب فيها، فهمتيني؟ ضرب فيها واحد ال deal مع كيك، ضرب فيها واحد الفليسات مزيانين مع كيك. هذا هو المزيان اللي دار الياس مع طوطو، دخلوا الكيك وقال لك سنا مع contrat ب 70 مليون مده شهر. فهمتي؟ تعقلوا كان دار مسابقة ديال الراب وشاركوا الدراري، je pense yeah هادي واقيلا one of these. كان ضروري. تشيو. شيهم. donc هنا فين yeah الياس كان جاب واحد. فهمتيني، plan كان جاب الطوطو ديال streamer في Kick مسابقه، وكي كتعطي واحد la somme ديال الفلوس، فهمتي. So وما نساوش حتى فاش كان طوطو كيطلع جديد يبغي يتلاقى مع الياس، يتصور معاه، فهمتي، نقول الحقيقه تحضرنا ليه. Okay، so بعد هادشي كامل. كاينش هادشي اخويا سهيل، ما حضرنا ليه ما والو، عمرو ما جا. ان الياس كيتسنكر داكشي اللي كان كيقول وما باغيش يخسر مع طوطو، يقول زعما طوطو جا بغا يضرب معايا التصويره. كنفهموك اخويا الياس، كنفهموك. جديدة باش يتصور معايا ولا شي حاجه، ما كاينش هاد الهضرة. يتصور معايا انا ميسي، كاينش هاد الهضره، كاينش تصور معايا انا روماريو، روبرتو باجيو. السيد عنده دار خالته في جديده، عادي. جا واحد النهار كيما انا مشيت لكازا، شاف story ديالي، صوني ليا، قال لي باغي نشوفك. تلاقينا، عنده دار خالته هنا، تلاقينا في العيد وعاودنا تلاقينا في مازاكان. هو كان تما وتا انا كنت تما. قالوا لي الدراري راه الياس هنا، جينا تلاقينا، ما تصور معايا ما ماشي هذا هو بغينا نزيدو الفيديو شويه. وانا اللي درت ليه برنامج عدو لا الكلمة مش انا Kick باش يبان هو في Kick. يا دير راه. هنا الياس زعما كاين على الشيطان على داكشي اللي قال في الاول، ولكن الياس كتبقى انت مسطي مسطي. كاين جوج الياسات غير باش تعرفوا، كاين هذا اللي كيدوي دابا وكاين هذا مول الطاقيه، مول الطاقية الليمونيه ومول الكاسكيطه كحلة. انا اللي لعبت ضد عدو بلا قلت كلمة مش انا طوماتشات وهادي ودويت معاه وطلعت ليه ندام وهادي وهادي في الشهر. صراحة كيمشيو اشرف قباش، كيمشيو جديده. الله يهديك، الله يهديك اصاحبي. تا شو دابا هاد سهيل دابا ونبدا نجبد لك انا سهيل الدراري اللي كنتي معاهم في كازا، فقتي قبل منهم الصباح وفاقوا. الياس هو قال لي انا نبدا نجبد لك، هو كيجبد ليه، سير كيصمر ليه. ما لقاوش. هذا تهديد من قلت لك من القصف الاول، عقلتي في مارينا. هذا message envoyé سويت، بغيناك تجاوبو. تعرضوا على بغينا ال combat. واحد عنده jet-ski تعرفوا، كان كيجي عندي ما كيتصورش معايا، تعرفوا داوك داروا فيك خير، عقلتي فقتي جمعتي الدوزه كاملة ومشيتي. هذاك زعما فاف سويت شي نهار كان قصة مع شي دراري وزا معاهم، فاق الصباح جمع لهم داكشي وزاد مشى. شي كيقول الياس. فهمتي، نسى هذيك اللعيبة ديال طوطو. الياس خويا ماشي كنبجدو في كلشي. ابرك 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 تاع الياس قال لي ابرك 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 ريح بحال داك الحكيم. نوض انت جلست مسطي الياس. تحية راو سويت، كنتفرج فيك. ريح دايما حنا نقولوا اللي كاين و fan ديالك، فهمتي. يعني طوطو الصاط لا وكذا مشى الياس جديدة. مشاش عندي اخويا، ما جاش عندي. تلاقينا الصدفة عنده دار خالته هنا، ما جا عندي ما جيت. المهم الدراري وصلتوا حتى لهاد النقطة هادي، خليو معاكم واحد متابعه. بغيت نكمل 1000 متابع ان شاء الله في هاد الشهر. تهلاو ليا في راسكم والصحة. راكم تهلاو. باللغة الالمانية زبي ترى طوطو هذا ما تدوخش.